المهم، موضوعنا اليوم the queen. يا جماعه، اللي يحبون شو اسمه احلام، لا تدشون على الفيديوهات اللي ورا هذا. ايه، شلونكم؟ شنو هذا the queen؟ شنو كان جوك؟ انا طول عمري اشوف الناس تهاجم الحلوميين والاحلام واحلام وسوالفها، وانا مو وياهم بالسالفه. كنت اقول يا جماعة مسكينه البنت ويعني حرام، وطلعت صح اللي كنت قاعد اسويه. هي طلعت فعلا مسكينه. ولا شنو جوك انت لما رحتي تسوين برنامج the queen وتقعدين على عرش؟ هي مجنونه، هي مجنونه، هذا خاص منه، ولكن مجنونة عظمه، يعني مو مجنونه، هي مغنيه فاخره، عنب فاخر. والناس المشتركين بالبرنامج، شنو جوكم حبيبي؟ شنو جوك؟ انت تدري شنو المشاركة؟ المشاركة انك انت تشارك عشان تصير صديقها. يعني ويا ريت صديقها كذي، يعني انت عاجبها. لا لا لا، تجيبكم تسابقوا، يا ابو سيدي احلام عيني يبا شي. فانا ما شفت البرنامج الا عقب ما اوقفوه يعني، بس هو حيل يعني حيل طول، يعني حلقة واحدة وسكروا. برنامج ناجح، وقالت تعلموا من نجاحي هي. فيا جنون العظمة يا احلام، يا ست هانم، ارجوك خلاص، يعني حتى اعدائك قاموا يشفقون عليك هذا الحال، وانا من الناس اللي والله ما اكرهك. يعني اللي اشوفه يدافع عنها مثلا او يقول لا اي والله stop، خلاص stop، اول حركة حركة حركه، بس صدق صدق ما في. حاولت اني اتملص من الموضوع، اقول لا، خلينا نحط له عذر، كاهم الاجانب يحبون جاستن بيبر، بس هو ما سوى برنامج قالوا تعال ابو سيدي. ايش فيك؟ الميديا شلون يقلب موازين الدول، مو بس برامج. برنامج نفس هذا خلال يوم واحد باغية وتمدد. ال social media باغية وتمدد، وراح تتمدد لين تطغى، يعني تتخلص من كل الاشرار والحروب. بما اني احد اهم هذا، اذا ما كنت الاهم على الاطلاق، كني بسوي the king، اسوي برنامج the king. والله خوفكم هذاك صاحبنا يسوي the king، يو ويحط هذاك الملك، يا الله. هني والله انا اشتغل صحافي. المشتركين اللي وياها قاعد يقولون راح نكمل لين نهاية البرنامج ولين مش حلقة واحدة ولا. المهم، نقطة على برنامج the queen، لان لو بنسولف فيه راح نسولف فيه شهر ما راح يخلص. كمية من الاستفزاز والعبودية اللي سوتها لا تسامح.